بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل. إنا هديناه السبيل إما شاكرا كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر يوفون بالنذر يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام ويطعمون الطعام ويطعمون الطعام ويطعمون
الشيخ الشحات انجب قارئ من طراز الاول في العالم. ما قلت لك من فتره انت قارئ كوكب الارض، تستحق اكتر من كده. واحنا سعداء ان انت ابن مصر، ولنا الشرف كمركز ديار بنجم للكل عارفها ان انت واخد بنتنا. ده شرف لينا ان احنا اخوال عيالك، شرف لينا ان احنا نتباهى ان الشيخ محمود الشحات فريد من نوعه في ربنا يبارك فيك ونعم الادب. ربنا يبارك فيك. اقرا كده ومتعنا ومتع جمهورك كله دكاتره ومهندسين وعلماء. اقرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. ويطعمون الطعام ويطعمون الطعام ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء